برونكاي لانج باد، تتقفل كده بلانج باد. معايا الكلام ده؟ ندخل بقى الوقت نتكلم على الديفلوبمنت اوف ذا لارنكس. قبل ما نتكلم عليها واحد يقول لي طب ما هو ده اللايننج هو ده الاندوديرم، امال الماسلز جايه منين؟ اي ماسل، مش ماسل دي جوه يعني سموث ماسل، اي سموث ماسل اسمها فيسرال ماسل، وفيسرال ماسل يعني سبلانكنيك ميزوديرم. اي سموث ماسل تبقى جايه منين وانت مغمض؟ ان سموث ماسل لازم تيجي من السبلانكنيك ايه؟ ميزوديرم. واضح يا جماعه الكلام ده؟ ده اللي مطلوب مني هنا. ده جه سؤال ام سي كيو السنه اللي فاتت والناس اتلخبطت فيه كتير. اسمه يا جماعه الكلام ده سبلانكنيك ميزوديرم. اي ماسل جوه سموث ماسل جايه من السبلانكنيك ميزوديرم. يلا يا جماعه نقعد. ديفلوبمنت اوف ذا لارنكس، هجيبهم بقى واحده واحده كده. الديفلوبمنت اوف ذا لارنكس هيبقى جايه منين؟ من اللارنجو تريكيال تيوب. يبقى جايه منين يا جماعه؟ لارنجو تريكيال تيوب. طب الماسل بتاعتها هتيجي منين؟ سبلانكنيك ميزوديرم. ده الاستثناء اللي هنا بقى، هنقول لك دي جايه من الماسلز او جايه من الفورس اند 6 ايه؟ ارشز. ايه هم الفورس اند 6 ارشز دول؟ فاكرين في السي في اس اما كنت بقول لك ان البلاد سبلاي بتاع الفارنجيال ارشز، الفيرست اسمه ماكسيلاري، والسكند ستابيديال، والثيرد اسمه كاروتيد سيستم، والفورس على الناحيه اليمين سب كليفيان، وعلى الناحيه الشمال اورتيك ارش، والسكس كان بيعمل لي بالمونري. مش خدنا الكلام ده ولا ايه؟ انتوا امتحنتوا فيه؟ امتحنتوا في الكلام ده ولا لا؟ يعني لسه هتمتحنوا فيه؟ هتمتحنوا فيه امتى؟ يعني الحد الجاي هتمتحنوا في موديول السي في اس؟ ريسبيريشن بس؟ امال السي في اس ما امتحنتوش فيه؟ امتحنتوه قبل كده؟ امال انا حاسس انتوا ناسيين ليه كده؟ طيب عموما سهله مفيش مشكله. فاكرين يا جماعه السكس ارشز اللي انا رسمتهم دول؟ يلا يا جماعه نسمع بعض. اقعد يا محمد. فاكرين يا جماعه السكس ارشز دول؟ مش الفيرست ارش كان اسمه ايه؟ فيرست ارش مانديبيولار. السكند ارش كان اسمه هايويد. خدتوا الكلام ده ولا لا؟ خلاص ولا كانك سمعت حاجه. احفظ لي البلاد سبلاي بس. كان الاولاني كان اسمه ايه؟ ماكسيلاري، والثاني استابيديال، والثالث الكاروتيد سيستم، والرابع يمين وشمال، والسادس يمين وشمال. مش خدنا الكلام ده؟ طب خلاص سهل. علشان نعرف الديفلوبمنت بتاعت الهيد اند نيك، هنعرف ان الهيد اند نيك جايه من 6 ارشز اللي هم دول. ده الديفلوبمنت اوف هيد اند نيك، جاي من حاجه اسمها ايه؟ 6 ارشز. انا محتاج منهم كام؟ الرابع والسادس. طب ما قلتش الخامس ليه؟ عشان ايه؟ اختفى خلاص. يبقى خدنا الكلام ده قبل كده. اعترف اهو. يبقى خدنا الكلام ده قبل كده يا شباب، صح ولا لا؟ تاني. يلا يا جماعه عشان دي بتيجي سؤال شورت. ديفلوبمنت اوف ذا لارنكس، اول حاجه اللايننج بتاعه او الابيثيليوم جاي من اللارنجو تريكيال تيوب. الكارتلج والماسل، هو في كام كارتلج في اللارنكس اصلا؟ 3 سنجل و3 بيرد، صح كده؟ يعني كام؟ 9. وحدوه. ده انتوا جايين نايمين خالص. لا ميه ولا عصير ولا شوكولاته ولا اكل ولا حاجه خالص. يبقى عدد الغضاريف، عدد الكارتلج بتاعت اللارنكس كام؟ 3 زائد 6، يعني 3 سنجل و3 بيرد. كلهم جايين منين؟ جايين من الفورس اند 6 ايه؟ طب نيجي للمصل. كنا فاكرين العضلات بتاعت اللارنكس كلها سبلايد بمين؟ all muscle of the larynx supplied by recurrent laryngeal، مكتوب اهو.
يبقى كل عضلات اللارنكس جايه منين؟ جايه منين؟ جايه من ال6 ارش، اكسبت عضله واحده اسمها كريكوثايرويد، كانت سبلايد بمين؟ اكسترنال لارنجيال، اللي هو ابن مين؟ ابن السوبيريور لارنجيال. يبقى العضلات دي جايه منين؟ وده بيجي في الامتحان سؤال واي. يعني مره سالت قبل كده قلت لهم ليه كل عضلات اللارنكس سبلايد باي ريكارنت لارنجيال؟ طالب طبعا اعترض جدا على السؤال، قال لك احنا حافظين ان انت تسالني تقول لي ايه العضلات، او العضلات دي سبلايد بايه وانا اقول لك النيرف سبلايد. طب ليه بقى ما اتفقناش عليه؟ طب ليه؟ اول ما اقول لك ليه تقوم ماسك لي السلايد دي تقول لي كل عضلات اللارنكس جايه منين؟ جايه منين؟ من ال6 ارش. جايه منين؟ عشان كده سبلايد بمين؟ بريكارنت، اكسبت عضله واحده اسمها ايه؟ كريكوثايرويد، جايه منين؟ من ال4 ارش. سهل يا جماعه الكلام ده. يبقى احنا كده قلنا سؤال الام سي كيو وقلنا اسئله الشورت كمان. اسئله الشورت هي السلايد دي. بقول لك describe development of the larynx، او اقول لك muscles of the larynx، هتقوم قايل له كل المصل جايه منين؟ من ال6. عشان كده سبلايد بمين؟ ما عدا الكريكوثايرويد جايه منين؟ عشان كده سبلايد ب external laryngeal اللي هو ابن السوبيريور يعني. طب اقول لك ليه الابر هاف اوف ذا لارنكس كسنسوري سبلايد بالانترنال اللي هو ابن ده، واللور هاف سبلايد بده، عشان ده جاي من الرابع وده جاي منين؟ مش انتوا ان شاء الله في الاسئله في الامتحان اللي جاي يوم الحد ده حددوا لكم ان المحاضره بتاعت اللارنكس تبع الامتحان ولا ما حددوهاش؟ يبقى اللي انا بقوله ده اسئله معايا. المحاضره دي مش داخله في الامتحان، دي مش داخله، خلاص اعتبر انها جايه في الفاينل اكيد يعني. طيب ندخل على اللي بعدها اللي هو ده. نيجي للديفلوبمنت اوف تراكيا، مش محتاجين نبص على السلايد. يبقى التراكيا او التراكيه جايه منين؟ جايه من اللارنجو تراكيال تيوب، والمصل بتاعتها جايه منين؟ السبلانكنيك ميزوديرم. خلاص كده احنا قلبنا السلايد. واضح الكلام سهل ما فيهوش مشكله. يبقى اي فيسرال مصل سبلانكنيك ميزوديرم على طول. نيجي للديفلوبمنت اوف برونكيا او برونكاي اند برونكيال تري. اعتقد الكلام ده سهل، اناتومي. البرونكاي هتيجي منين؟ من اللارنجو تريكيال تيوب، هتتقسم الى 2 صح؟ 2 اسمهم ايه؟ برايمري. الاثنين دول يتقسموا الى 3 يمين و2 شمال، يبقى اسمهم سكندري. بعد كده ال3 وال2 دول يتقسموا ل10 يبقى اسمهم سيجمنتال. مش خدنا الكلام ده في الاناتومي؟ دي داخله في الامتحان ولا مش داخله؟ داخله في الامتحان. يبقى ما اجي لك اقول لك ذا نمبر اوف سيجمنت على الناحيه اليمين، هتقول لي 10، على الناحيه الشمال هتلاقي في الاختيارات 8 او 9 او 10، 8 الى 10 كده. واضح؟ السؤال اللي بعده ذا نمبر اوف سيجمنت في اللينجولا. اللينجولا الاول يمين ولا شمال؟ شمال. عدد السيجمنت بتاعتها 2، هي نفس عدد السيجمنت في الميدل لوب. يبقى الميدل لوب او اللينجولا 2. دي اسئله امتحان. طب النمبر اوف سيجمنت في الابر لوب 3 ثابتين، في اللور لوب 5 معايا. يبقى ده بالنسبه للحدوته دي. هنعيد الاناتومي، هو نفس الاناتومي ما فيهوش مشكله. بس حته بحب اضيفها هنا، كلمه سكندري برونكاي لهم اسم تاني، اسمهم لوبر برونكاي. سموهم لوبر ليه؟ عشان رايحين للايه؟ لللوبس. هنا 3 وهنا 2. طب امال التيرشيري سموهم سيجمنتال. سموهم سيجمنتال ليه؟ عشان هنا 10 وهنا كام؟ 8 الى 10. معايا يا جماعه؟ يبقى ده بالنسبه للحدوته بتاعت السيجمنت دي. طبعا هيجيهم لك لغايه ما في الاخر اتقسمت الى سيجمنت بالشكل ده. يبقى البرونكاس اهي اتقسمت الى 3، السكندري بكتب فوقها لوبر، بعد كده تتقسم الى تيرشيري نكتب جنبها سيجمنتال. واضح يا جماعه الكلام ده؟ ده بالنسبه للحدوته اللي احنا قلناها. بدايتهم طبعا كانوا مقفولين،
طب بما ان هو محتاجين الهواء يدخل جواهم، حصل لهم ايه؟ ريكاناليزيشن. يعني ايه ريكاناليزيشن؟ يعني تحولوا الى كانال. واضح الكلام ده؟ بعد كده لغايه الولاده بيحصل 17 جنريشن اوف سب ديفيجن عشان تبقى بالشكل ده كده. اسمها ريسبيراتوري برونكيولز. يعني كل واحده من دول هتنتهي بالفيولاي. بعد الولاده لغايه سن 8 سنوات في 7 جنريشن كمان. الكلام ده ام سي كيو يا جماعه. اقول لك 17 جنريشن بفور ايه؟ بيرث. 7 جنريشن بعد الولاده بوست نيتال. يعني في 7 جنريشن بوست نيتال. ذا نمبر اوف جنريشن افتر بيرث هتلاقي في الاختيارات كام؟ 7. لغايه سن كام؟ 8 سنوات. السؤال ده دايما بيجي. بقول لك الطفل وهو في ثانيه ابتدائي، ثالثه ابتدائي، لسه اللنج بتاعته بتتكون، وهو عنده سنتين لسه الكدني بتاعته والنيرفس سيستم بيتكون، المايلينيشن بتاع البي ان اس. واضح الكلام ده كله هيعدي علينا واحنا ماشيين. معنى كده ان انت حياتك ما بدأتش مع الولادة، لا ده لسه مكملة. في حاجات بيحصل لها ديفلوبمنت وحاجات بيحصل لها شيخوخة. واضح يا جماعة الكلام ده؟ يبقى ده بالنسبة للجنريشن دي، علشان دي في ناس كتير بتغلط فيه. ال7 جنريشن دول لغاية سن كام؟ و17 جنريشن لغاية الولادة. لغاية الولادة. معايا يا جماعة؟ كده احنا خلصنا الديفلوبمنت بتاع دول. ندخل على الديفلوبمنت اوف ذا ايه؟ اوف ذا لانج. الديفلوبمنت اوف ذا لانج السؤال اللي دايما بيجي اللي هو الكبير ده، stages of lung maturation او stages of lung development. هتكتب لي، باجي لك سؤال عدد، ما بنطلبش التفاصيل دي. التفاصيل دي فيها حاجات ام سي كيو بس. السؤال الاولاني او الستيج الاولاني سودو جلاندولار ستيج، يعني اللنج عامله زي الجلاند. بعد كده يحصل لها كاناليزيشن، يبقى الستيج اسمه ايه؟ كاناليكيولار ستيج. يبقى الاولاني اسمه سودو جلاندولار ستيج زي الجلاند. بعد كده تتصنفر من جوه، يبقى اسمها ايه؟ كاناليكيولار ستيج. بعد ما بقت كاناليكيولار ستيج كل كانال من دول تتعبى بساك او تتحوط بساك، بقت شكل الالفيولاي كده بساك، اسمها تيرمينال ساك ستيج. اسمها يا جماعه؟ ما هي كل كانال انتهت بساك يبقى اسمها تيرمينال ساك. يتحوط بيه كابيلاريز او بلاد فيزل يبقى اسمها الفيولار ستيج. يبقى اخر واحد فيهم هو مين؟ الفيولار ستيج. الالفيولار ستيج ده مكمل لغايه سن 8 سنوات. يبقى لغايه سن 8 سنوات. عشان كده الطفل اللي بيجي له ازمه، الطفل اللي هو نايم بيخنفر، الطفل اللي هو نايم عنده ريسبيراتوري انفكشن، ده لازم تعمل فيه ايه؟ تقعده في البيت. مفيش حاجه اسمها يروح حضانه، مفيش حاجه اسمها يروح مدرسه نهائيا. اما الدكتور يقول لك اكتب له كورتيزون لازم تدي له كورتيزون. ليه؟ عشان ما يحصلش ايه؟ لانج فايبروزيس. ده لسه الديفلوبمنت شغاله. معايا يا جماعه؟ يبقى ده بالنسبه لايه؟ بالنسبه للفور ستيجز. نمسك بقى كل ستيج نقول السؤال الام سي كيو بتاعه. الستيج الاولاني من اول الاسبوع الاول لغايه الاسبوع ال16. واضح؟ او ناس تقول من الشهر الاول للشهر الكام؟ الرابع. في كتب بتكتب كده وكتب بتكتب كده. يبقى احنا مكمل معانا لغايه الاسبوع الكام؟ ال16. الاسبوع ال16 ده مهم جدا عند الفيميل. بيبدا عنده الحركه بتاعت الجنين، وكمان بتبدا تعرف هو ميل ولا فيميل، وبتبدا تتابع الديفلوبمنت بتاعته، تشوف هيبقى طويل ولا قصير، هتبقى دماغه صغيره ولا قلقاسه كده. الكلام ده كله بنشوفه عند كام؟ عند كام؟ عند 4 شهور. مهم جدا الموضوع ده، لان شهر الحمل كام اسبوع؟ 4 اسابيع، مش 30 يوم. شهر الحمل كام؟ 4 اسابيع. اللي يهمني سؤال ام سي كيو، respiration is not ايه؟ ليه؟ لان اللنج شكل الايه؟ الجلاند، يعني مفيش كنال. طب اول ما تبقى فيها كنال اسمها كاناليكيولار ستيج. ده لغايه الشهر الكام؟ السادس، يعني الاسبوع ال24.
خلي بالك الطفل ممكن يتولد في الشهر ده respiration is a possible. يعني لو الطفل اتولد عادي يتولد، بس هنوديه الحضانه يقعد في الحضانه شويه، تمام، لان السيرفاكتنت كمان بدا يتعمل. نيجي بعد كده للستيج اللي بعده، تيرمينال ساك. الستيج ده اسمه يا جماعه تيرمينال ساك، زود كلمه ساك، تيرمينال ساك ستيج. ده من الشهر السادس لغايه ايه؟ الولاده، من الاسبوع ال 24 لغايه الاسبوع ال 36. الاسبوع ده هتلاقي السيرفاكتنت بدا يزيد، اللي هو بدا من الاسبوع ال 20 لل 22، وبتوع الفسيولوجي بيقول الاسبوع ال 24 لغايه يزيد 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 لغايه الولاده. معايا؟ طب امتى الطفل يتولد ومش محتاج ان انا ادخله حضانه؟ في الشهر السابع، الاسبوع ال 28. الاسبوع ال 28 بيبقى السيرفاكتنت sufficient for labor، الطفل ده خلاص ممكن يتولد. طب لو الطفل اتولد قبل كده، تبدا تدي للست ايه؟ كورتيزونات. معايا؟ ده الالفيولار ستيج من 8 شهور ل 8 ايه؟ ل 8 سنين. مهم جدا. الطفل لو اول 8 سنين في حياته عدوا تمام هيبقى زي الفل. لو اول 8 سنين كان في لخبطه في الجهاز التنفسي بتاعه، هيفضل طول عمره تعبان. يعني هيبقى تلاقي شاب كده عنده حاجه و20 سنه ولسه ماشي بالنبيولايزر، ماشي بالبخاخه، مع انه كان ممكن الحاجات دي كلها ايه؟ ما تحصلش. واخد بالك؟ حتى كان زمان كده ايامنا واحنا في سنكم كده، كان بتوع الصدر يقول لك شوف، يعني لغايه سن 20 21 سنه ممكن يبقى في شويه ويزز كده، بعد سن 21 سنه غالبا بتظبط الدنيا معاه. حتى كان زمان لو سمعتوا الموضه بتاعت زمان دي، يقول لك حقن بنسلين ممتد المفعول اللي هي لونج اكتنج بنسلين، اداها لغايه سن 20 سنه بس. الوقت بياخدوها ايه؟ مدى الحياه. مدى الحياه، حتى الست وهي حامل لازم تاخدها. فالدنيا اتغيرت الوقت، الدنيا كان زمان غير الوقت، المفاهيم الطبيه كلها اتغيرت. معايا يا شباب؟ يبقى الالفيولار ستيج، سؤال ام سي كيو، اكستند من 8 شهور لكام؟ ل 8 سنين. واضح؟ التايب اوف الفيولاي، تايب 1 انا مش عايزها، انا عاوز على طول تايب ايه؟ تايب 2 هي اللي بتعمل لنا سيرفاكتنت. بدايته من كام؟ اسبوع ال 20 لل 22. وخلي بالك ما تتلخبطش بينه وبين الفسيولوجي، لان احيانا كان في طالب وانا معدي كده في الامتحان يقول لي هو السؤال ده اناتومي ولا فسيولوجي؟ واخد بالك؟ انا ببقى محدد لك، بقول لك regarding development of the lung، هيبقى فسيولوجي؟ طالما انا محدد لك development او اناتوميكال، يبقى انا محدد لك بالظبط انا عايز ايه. يقول لك هنا لغايه الاسبوع ال 28 يبقى الاماونت بتاع السيرفكتنت تمام وزي الفل، وممكن الست تولد، وممكن انت تولدها قيصري، لان في ستات بعد سن معين، خصوصا الستات الديابيتك، كل ما بتكمل لغايه السن لغايه ال 36 اسبوع بطنها ايه؟ بتكبر. الواد اللي جوه ما بيكبرش ولا حاجه، ده بيبقى فيه جروس ريتارديشن اصلا، بس بيبقى معبيه ميه كتير، الامنيوتيك فلويد بيبقى كتير، بنسميها بولي هيدرامنيوس. فاكرين الكلام ده؟ البولي هيدرامنيوس كومن في الستات الديابيتك، طبعا اللي ما بتاخدش انسولين، يعني كانت بتخاف تاخد انسولين اثناء الحمل لحسن يحصل مشاكل للجنين. لا، هي الصح تاخد انسولين. الانسولين ما بيعملش مشاكل خالص طول ما هي عندها سكر وبتاخد حبوب. اول ما تحمل تقوم اخده ايه؟ انسولين على طول، تفضل مكمله بيه طول فتره الحمل، ما يحصلهاش المشاكل دي. انا بتكلم على الست اللي ما اخدتش انسولين، اللي هي الديابيتك العاديه، هتلاقي بطنها بدات تكبر، فالامبلايكال كورد ممكن يلف حوالين ايه؟ حوالين الولا ويخنقه. معايا؟ فبالتالي اول ما توصل لسن معين بيبداوا يعملوا لها ايه؟ سي اس، اللي هي الولاده الايه؟ القيصريه. طب لو الطفل ده اتولد من 24 ل 26، نقول عليها ريسبيراتوري ايه؟ ديستريس، لازم تدخله ايه؟ انتنسيف. طب في الحالات اللي زي دي ممكن تولده، طب يتولد لازم تدي للام قبل ما تولده ايه؟ كورتيزون. الست تبدا تاخد كورتيزون قبل الولاده، فبالتالي دوت هي ايه؟ هيظبط له الموضوع ده. الحاجات دي كلها ام سي كيو يا جماعه، كل ده ام سي كيو بس. نيجي للديفلوبمنت اوف بلورا، نايس تو نو، للفهم فقط، نفهمها بس مع بعض كده، ان البلورا ديت ده اللانج باد وهي نازله كده، دول اسمهم لانج باد. هيبصوا يلاقوا في كيس معمول، في كيس موجود اصلا، هيقوموا داخلين جوه الكيس ده.
طب الكيس ده كان مكانه فين؟ في البريكارديو بيريتونيال كانال، اللي هي الكانال ده. يبقى البلور هتبدا تتعمل هنا كده. بعد كده اللنج تقوم داخله جواه بالشكل ده. يبقى اول حاجه البلورا لوحدها واللنج لوحدها. بعد كده اللنج ايه؟ انفاجينيت ذا لنج، انفاجينيت ذا بلورا بالشكل ده. عشان تقسمها لك ايه ده؟ الجزء اللي فوق ده اسمه ايه؟ سيرفايكال، وده كوستال، وده ميدياستاينال، وايه الحته اللي كانت هنا؟ بالمونري ليجامنت. جايه منين؟ من البارايتال ولا الفيسرال؟ من البارايتال. امال السيرفايكال بلورا متغطيه بايه؟ بالسوبرا بلورال ممبرين. ما لقيتش الكلمه دي هتلاقي سيبسونز ايه؟ فاشيا. الاثنين دول بس. طب لو تلاقينا مع الاثنين دول حاجه اسمها سيرفايكال فاشيا. محدش يقول لي في اجابتين صح، ما هي دي جزء من دي. واضح يا جماعه الكلام ده؟ انت بتختار الجزء وليس الايه؟ وليس الكل. تمام؟ يبقى ده بالنسبه لللنج. ندخل بقى على الديفلوبمنت اوف ايه، او نشوف الانوماليز الاول. ايه الانوماليز اللي عندنا؟ طبعا احنا في كل امتحان دايما او في كل موضوع ديفلوبمنت بنركز قوي على الانوماليز. المحاضره ديت بنسال كمان على الديفلوبمنت. يعني اشهر سؤال النهارده لو قال لي دلوقتي، طبعا لما بيجي يطلب اسئله يعني يقول لك عاوزين 5 MCQ مثلا و3 شورت او 2 شورت مثلا. انا من الناس اللي بتحب تودي اسئله ايه؟ اسئله كتير. اسئله كتير ليه؟ لان كل الحاجات دي احنا قايلينها في المحاضره، ما ينفعش اودي شويه صغيرين، يا اما نبقى محدد معاك الاسئله وده ما ايه؟ لا يجوز. طيب بالنسبه للاسئله اللي ممكن تيجي هنا، اشهر سؤال على الاطلاق stages of development of the lung او describe development of diaphragm اللي انا هتكلم عليه دلوقتي، او mention 3 congenital anomalies of the lung. لو قلت لك قول لي 3 congenital anomalies اللي هم الثلاثه دول، هايلاين ممبرين ديزيز لان ده دايما مهم حتى بتسال فيه في امتحانات المعادله. بعد كده اكتوبيك لانج لوب. بعد كده congenital cyst of the lung. جاست رؤوس اقلام. لما اجي اقول لك describe واحد منهم، اقوم جايب لك which of the following anomaly is caused by decreased amount of surfactant. which anomaly caused by decreased amount of surfactant. يبقى اسمه ايه؟ hyaline membrane disease او respiratory distress syndrome. السؤال اللي بعده ectopic lung loop اللي هم اكسترا لانج لوب طالعين من الاسوفيجاس. يعني بدل ما الاسوفيجاس يدي دايفرتيكولم ويتقسم لاثنين لانج والكلام ده، لا مش الكلام ده خالص. لا الاسوفيجاس نفسه اهو هيقوم مطلع منه كده انبوبتين ويقوم عامل لك اللانج. يبقى انت كل ما تاكل الاكل يروح فين؟ يروح في اللانج على طول. دي اسمها اكتوبيك لانج لوبس. ممكن يجي من التريكيا او الاسوفيجاس عادي. يعني ممكن حتى التريكيا اتعملت 2 برونكاي ولانج، هي نفسها تطلع لنا اكسترا لانج. يعني هيبقى في لانج فوق ولانج ايه؟ ولانج تحت. معايا يا جماعه؟ ودي ما فيش فيها مشكله طبعا لو طالعين من البرونكاي. هي المشكله لو طالعين منين؟ من الاسوفيجاس. كونجينيتال سيست، ودي غالبا بيبقى معاها سيستيك ديزيز. يعني ايه سيستيك ديزيز؟ يعني هتلاقي سيست في اللانج. عارفين يعني ايه سيست؟ اكياس فاضيه كده. سيست في اللانج، سيست في الكدني، سيست في البروستيت، سيست في الاوفري. السيستيك ديزيز ده حاجات من الحاجات الايه؟ الاوتوزومال دوميننت، يعني حاجه موجوده ومنتشره يعني. نيجي بعد كده ماليشيا. كلمه ماليشيا يعني سوفت. كلمه ماليشيا معناها ايه؟ يبقى لارينجو ماليشيا معناها سوفت لارينكس. تريكيو ماليشيا سوفت تريكيا بس. يبقى ما اجي لك اقول لك سوفت لارينكس is referred to as، هتلاقي في الاختيارات لارينجو ماليشيا، سوفت تريكيا، تريكيو ماليشيا. طب الماليشيا دي هتعمل ايه المشكله يعني لما تبقى سوفت؟ زي ودنك كده، عارف ازاي؟ يعني ايه سوفت؟ يعني يجي يتنفس ياخد النفس كده تقوم مقفوله. بتبدا بصفاره تحس ان هو بيصفى وهو بيتنفس. بعد كده يحصل استرايدور. استرايدور يعني اختناق. يعني ايه اختناق؟ يعني ممكن يموت. فلو حصلت بالليل
ومحدش معاه يلحقه غالبا هيموت. معايا؟ دي اللي اسمها ايه؟ كونجينيت او كورونيك سترايدر ان انفانت. انفانت يعني ايه؟ اللي اقل من سنتين. انفانت اللي هو اقل من ايه؟ اقل من سنتين. فهي بتبقى في الاول كده. طبعا ده محتاج كالسيوم بس. جاست محتاج ايه؟ يعني هو كده كده بتلاقي الدنيا عنده باينه. يعني هتلاقي الفونتانيل بتاعته مفتوحه، والمفروض تقفل عند سنه ونص تلاقيها وايت سوتشر. عارف يعني ايه وايت سوتشر؟ يعني كل حته، كل العظم مفتح كده. هتلاقيه عند سن 6 7 8 9 10 شهور ما طلعش اسنان. الحركه بتاعته بطيئه، فبيبقى باين جدا ان في نقص كالسيوم يعني. كونجينيتال اتريزيا ويز اور ويزاوت فيستولا المنظر ده كده. الاسوفجاس يا جماعه المفروض ينزل عدل كده. لا، هتلاقي الاسوفجاس نزل يودي الاكل على مين؟ على التراكيه، والتراكيه ترجعه تاني هنا، او ممكن توديه لللانج. دي اسمها تريكيو اسوفيجيال فيستولا. تريكيو اسوفيجيال ايه؟ فيستولا يعني ناسور يعني. نيجي للديفلوبمنت اوف دايفرام، دي اخر سلايدين عندنا عشان نخلص. ايه هو الحجاب الحاجز؟ هتلاقي فيه ستيرنال اوريجن وكوستال اوريجن. داخله معاكم في الميد ولا لا؟ امال ايه اللي داخل؟ دي مش داخله؟ اول ثلاثه بس، وهي اللي ما كانتش منهم. ده هنا متدلعين خالص، مدلعينكم جدا والله، حاجه مش ممكن يعني. طب معايا بس يا حلوين، معايا يلا، عشان الموضوع ده محتاج فهم شويه. يبقى ستيرنال اوريجن، وده اسمه كوستال، واللي في الخلف ايه؟ دايفراجماتيك، عفوا فيرتبرال. الاسترنال اللي قدام دي تهمني، لان بعد شويه هقول لك حاجه افهم معايا يا محمد، اسمها باراسترنال هيرنيا. يعني ايه باراسترنال؟ يعني في فتق في الحجاب الحاجز من قدام. او اقول لك دايفراجماتيك هيرنيا، يعني في فتق. عارفين يعني ايه هيرنيا اصلا؟ يعني فتق في الحجاب الحاجز. يعني حتت من الابدومين بتعدي وتقعد جنب اللنج فوق، نتيجه الحجاب الحاجز مخرم. واحد يقول لي هو في 3 اخوان كبار بس، صح؟ اللي هم ايه؟ اول واحده فينا كيفل، بعد كده اسوفيجيال، بعد كده اورتك. 6 8 10 ولا 8 10 و12؟ 8 10 و12. معايا يا جماعه؟ وكل فتحه من دول قلنا بيعدي منها ايه؟ هتيجي عند الفتحه بتاعت الاسوفيجاس قامت الاستومك معديه، يبقى اسمها هيتس ايه؟ هيتس هيرنيا. بس ده الموضوع بتاعنا. هنمسك بقى كل واحد من دول نقول الديفلوبمنت بتاعته. اول حاجه عندي السنترال تندون. السنترال تندون جاي منين؟ جاي من السبتم ترانسفيرسا، وده تفتكروه في المحاضره اللي عدت دي، اللي هو ايه؟ اما كنت بقول لكم ان الحجاب الحاجز لازق فيه من فوق الهارت ومن تحت الليفر، صح؟ علشان هما الثلاثه جايين من حاجه اسمها ايه؟ هما الثلاثه جايين من حاجه اسمها سبتم ايه؟ سبتم ترانسفيرسا. عشان هما الثلاثه جايين من حاجه اسمها ايه؟ سبتم ترانسفيرسا. اما كنت بقول لكم مساج للقلب والحجاب الحاجز لما يفضل يتحرك طالع نازل والكلام ده. نيجي بعد كده للبوسترولاترال بارت. البوسترولاترال بارت اللي هم الاركوت ليجامنت. فاكرين الاركوت ليجامنت؟ الميديان بتلف فوق الاورطه، والميديال بتلف فوق السوس ميجور، واللاترال بتلف فوق الكوادريتس. الكلام ده انتوا فاكرينه ولا ناسيينه؟ كونك ناسيه عادي، ده حاجه عاديه، روح ذاكر هتفتكر. واضح الكلام ده؟ ده البوسترولاترال. امال الكراس، الرايت والليفت كراس جايين منين؟ من الميزو اسوفيجاس. كل دي اسئله ام سي كيو يا شباب. نيجي بعد كده لللاترال والدورسال بارت اللي هو الجزء الكوستال، اللي جايين من الكوستال كارتلج اللي تحت، جايين من الميزنكايم. بعد كده النيرف سبلاي بتاع الحجاب الحاجز كان اسمه ايه؟ لان هو ده النيرف سبلاي بتاع الثيرد والفورث والفيفث مايوبلاست. دي المصل بتاعت اللارنكس بقى. يبقى اللارنكس اتعمل الاول كممبرين، بعد كده انفيدد باي مصل، دخل جواها عضلات. معايا يا شباب؟ معايا؟ طيب السؤال ده بيجي على بعضه كده، ديفلوبمنته في ايه؟ دايفرام، وتقول لي الانوماليز بتاعته. اول حاجه دايفراجماتيك هيرنيا، لسه انا قايلها
في فتحات اهي شايفينها، يعني بدل ما فيه 3 اخرام بس هتلاقيه مخرم اخرام كتير كده. طب مشكلته في ايه؟ الانتستين اللي تحت هتطلع ايه؟ تقعد جنب اللنج. السؤال اللي بعده، ريتروسترنال هيرنيا، يعني ده فتق فين؟ قدام ولا ورا؟ لا ريتروسترنال، زيفويد سترنال اهو، يعني الزيفويد هتلاقي فيه فتحتين هنا كده. واضح؟ طب العيان هيشتكي من ايه؟ ما هو الهرنيا العاديه او الفتق العادي ان تلاقي الامبلايكس باظت لقدام، يبقى اسمها امبلايكال هرنيا. الانجوينال ريجون طلع منه فتق بتاع ماس كده، ماس، او العيان يقول لك ايه؟ العيان يقول ايه؟ العيان يقول ايه؟ هيقول ماس؟ امال هيقول ايه؟ هو العيان هيقول حاجه؟ لا، هيقول ايه؟ يقول حاجه باظت كده. لا، بيسموها بعج. بيسموها يا جماعه، سمعتوا كلمه بعج دي قبل كده؟ طيب. بعد كده كونجينيتال هايتس هيرنيا، دي بتيجي بقى بالتفاصيل بتاعتها. لاحظت ان اللي فات يا شباب ما سالتش على تفاصيل، جاست عنوان مش كده؟ امال دي بنسال على تفاصيل ليه؟ لان سببها ايه؟ كونجينيتال شورت اسوفيجاس، يعني الاسوفيجاس بدل ما هو 25 بقى كام؟ بقى 15، فقام ساحب الاستومك لفوق. يبقى الاستومك عدت من الهيتس هيرنيا، طلعت قعدت جنب اللنج فوق. واضح؟ دي كده احنا خلصنا الايه المحاضره بتاعتنا اليوم. اعتقد محاضره خفيفه ما فيهاش اي مشكله خالص اهي، صح؟ ده الديفكت، دي الهرنيا يا شباب.